السلام عليكم. في هاد لا فيديو غنديرو كوريجي ديال ليكزارسيس 2 ديال لا سيري دي زيكزارسيس ديال الشابيتر ديال لي زونسومبل اي ابليكاسيون. كيف ما كتشوفوا بالنسبه لهاد ليكزارسيس عندنا فيه 3 كيسيون. الملاحظه الاولى قبل ما نبداو في لا ريزوليسيون هي ان لي كيسيون ثلاثه فيهم لا ديفيرونس اونتر ديال دو زونسومبل. دونك اول حاجه قبل ما نبداو نخرجوا هي اننا ندير واحد بيتي رابيل بلا ديفيرونس ديال دو زونسومبل، علما ان راه درت ليها رابيل في ليكزارسيس السابق، يعني بروميير اكزارسيس. دونك غنديرو رابيل رابيد. بسم الله. اون رابيل عفوا السيلو. Donc on rappelle que A moins B égale A inter le complémentaire de B. Donc le complémentaire qui donne notation, il me dire B bar, notation أخرى هي كندير اللي كاينه في l'exercice le complémentaire ديال B dans E. أنا في l'exercice دابا في la résolution غنستعمل معكم notation ديال B bar. دونك هادي هذا هو le premier rappel A moins B، يعني l'ensemble الأولى moins l'ensemble الثانية كتعطيك l'ensemble الأولى inter l'ensemble الثانية بار. هذه الأولى. deuxième rappel هو الكومبليمونتير ديال الكومبليمونتير ديال A كيردني l'ensemble A ميم. إذا الكومبليمونتير بحال الكومبليمونتير كيحيد الكومبليمونتير. مزيان. دونك هذا سون دي بتي نوسيون، يعني سامبل، دي نوسيون سامبل ذكرنا بهم، اولا دي ريزولطا سامبل ذكرنا بهم عفوا. دونك سيدي دابا غادي نبداو في لا ريزوليسيون. ناخذوا البروميير كيسيون غير الاشاره، عفوا هنا ا. دونك الاشاره هاد لا بروميير كيسيون راه سامبل، ماشي شي حاجه صعيبه. Donc montrons que A moins B égale à B bar complémentaire de B, يعني B bar moins complémentaire de A, c'est-à-dire A bar. مزيان. alors قبل ما نبداو في لا ريزوليسيون ندير واحد بيتي ديسكسيون في هاد لا كيسيون، يعني من الناحيه المنهجيه. دابا عندنا هاد لا كيسيون سي اون كيسيون ديال ايغاليتي اونتر دو زونسومبل. باش نبينو ليغاليتي ديال دو زونسومبل كاين او موان واحد 3 ميثود ou bien 3 شومان. الميثود الاولى هي انني كنطلق من هاد لا بارتي الاولى هنا، دونك من اليسار، ونبقى نديفلوبي فيها حتى نوصل لليمين، الطرف اللي في الايمن. ولا الميثود الثانيه هي انني كنشد الطرف اللي في اليمين وكنبقى نديفلوبي فيه حتى نوصل للطرف اللي في اليسار. بالنسبه للتروازيام ميثود هي بعض المرات هاد لي دو شومان او بيان لي دو ميثود بعض المرات ما كيكونوش ساهلين. شنو كنقدروا نديرو؟ كنمشي للبروميير تيرم كنديفلوبي حتى كنوصل لواحد لو ريزولطا وكنحبسها تقريبا، كنكون تما صافي مابقاش عندي فين نزيد. كنمشي للدوزيام تيرم حتى هو كنديفلوبي حتى كنوصل لو ميم ريزولطا. دونك لا كونكلوزيون انهم راه متساويين، لاش حيت بجوجهم ساواو نفس النتيجه. بالنسبه لي انا لو شومان اللي اختاريت هو انني غنطلق من هنا، يعني من الكوتي دغوات، غنطلق من الطرف الايمن وغنديفلوبي باش نوصل للطرف الاول اللي في اليسار. دونك on a B bar moins A bar اش كتساوي هي دابخي لا ديفينيسيون اللي كنا او بيان دابخي لو ريزولطا اللي درنا لو رابيل فوق، يعني هي B bar انتر، يعني لونسومبل الاولى انتر لونسومبل الثانيه بار، لونسومبل الثانيه هي A bar وغتزيد واحد البار واحد اخر. دونك اش غتولي عندك؟ غتولي سيدي هي B bar انتر A bar بار اش غتعطيك؟ هي A اللي كنا درنا لو رابيل شويه دابا. دونك واخا سيدي B bar انتر A هادي شنو غادي ندير ليها؟ بيسكو لانترسيكسيون كوميتاتيف، دونك يعني التقاطع كيكون تبادلي، عمليه التقاطع هي عمليه تبادليه. دونك غنقلب الترتيب، دونك غتولي عندي هي A B bar سي لا ميم و A انتر B bar حسب لو ريزولطا اللي كنا شناه الفوق. دونك راه هي A moins B. دونك راه لاحظتوا راه كيف ما قلت لكم لا كيسيون الاولى راه كيسيون سامبل، حنا خرجنا في سطر واحد.
ندوزو دابا سيدي لا كيسيون الثانيه. La question B. Donc, la question B, c'est on doit montrer que A moins B union C. Je vais te dire ici. Je vais te dire A moins B inter A moins C. بالنسبة لهاد الكيسيون لاحظتوا حتى هي من ناحية يعني ميثودولوجيك، يعني عندها نفس الطريقة اللي غنعتمدوها بالنسبة للكيسيون أ. غير هو أنا في هاد لا كيسيون أنا فضلت أنني ننطلق، اختاريت لو شومان أنني ننطلق من الكوتي غوش وغنبقى نديفلوبي فيها حتى غنوصل لهاد الكوتي دغوات. دونك أون A moins B union C اش كتساوي لي. دونك غنطبق عليها الريزولطا الفوقاني عندنا لو رابيل. دونك عندي لونسومبل الاولى انتر لونسومبل الثانيه اللي هي B union C بار. تري بيان. دونك اسيدي نحطو هاد نطلعو الطابلو. الوغ A انتر B union C بار غنحاول نسامبليفيو هادي. دونك غتبقى هي A انتر B union C بار هي B بار l'union غتولي انتر. دونك انتر سي بار. دابا غنديرو نحاولو نديستريبيو. دونك نوزعو هاد الانترسيكسيون عليهم. غير بون قبل ما نوزعو بويسكو هنا عندي في هاد لوبيراسيون عندي دوز انترسيكسيون. هنا الانترسيكسيون اللي على برا عندي عفوا لوبيراسيون اللي على برا عندي انترسيكسيون، واللي لداخل هنا عندي انترسيكسيون. دونك هاد لي بارونتيز ما عندهم حتى شي دور هنايا، يعني راه نقدر مباشره نحيد لي بارونتيز وتولي عندي A انتر B بار انتر C بار نيشان. مي الا كان عندي كان عندي لونيون هنا بلاصه الانترسيكسيون كانت عندي لونيون لا ما غاديش نقدر. دونك خصني نطبق لي ريغل دو كالكول بالنسبه لهاد الحاله. يعني خصني ندير ديستريبيسيون وندير A انتر B بار اونيون A انتر C بار. يعني كتوزع A بالانترسيكسيون على لي دوز اونسون. مزيان. دونك حنا شنو قلنا بويسكو عندنا ميم اوبيراسيون اللي هي الانترسيكسيون يقدر نحيد لي بارونتيز. هادشي فغي. دو ميم نقدر ندير حتى هي نديستريبيي غتبقى صحيحه كيف ما كنديستريبيو ملي كيكون عندي دوز اوبيراسيون ديفيرونت. يعني كتكون هنا الانترسيكسيون هنا وهنا لونيون، اولا كتكون هنا عندك لونيون وهنا الانترسيكسيون. دونك انا لي دو كا نقدر في لي دو كا نقدر ندير ديستريبيسيون. دونك اشنو غندير دابا غتولي عندي A انتر B بار. دونك غنوزع A انتر B بار انتر A انتر C بار. باش تعرف ان هاد الشيء راه كيساوي هاد الشيء لاحظ معايا هنا ملي غنحيد لي بارونتيز اش غتولي عندك؟ غتولي عندك A انتر B بار انتر A انتر C بار. بويسكو الانترسيكسيون اي كوميتاتيف تبادليه، دونك هاد الأ غنقلبوها مع هاد البي بار. دونك أ غتجي عند هنايا غتجي حدا أ، و أ انتر أ اش غتولي؟ غتولي هي أ، وهاد البي قلنا بي بار فين مشات؟ مشات لبلاصة أ. دونك غتولي أ انتر بي بار انتر سي بار. هي هادي. علاش قلت لكم راه هادي راه بحالها بحال هادي. انا بغيت راه كان بامكان نجي مباشره نكتب هاد الكتابه اللي في السطر الثالث، ولكن ما بغيتش نكتبها مباشره، بغيت نشرح لكم باش تفهموا مني كيفاش جات، حيت نتوما اللي عارفينها غير بالنسبه اننا كنديروا ديستريبيتيفيتي غير بالنسبه لدوز اوبيراسيون اللي كي سون ديفيرونت، يعني الانترسيكسيون مع لونيون. واخا عفوا نمسحوا هذا الشيء اللي درناه. ايوا ا انتر بي بار حسب لو رابيل اللي كنا درنا قبيله. دونك لو كور هي ا موان بي انتر ا انتر سي بار سي ا موان سي. هي هاد الفوق اللي كنا باغيين نبينها، هاي شا هادشي كنا باغيين نبين. الوغ بالنسبه
لا كيسيون الثالثه. لاحظ معايا شنو عندي في لا كيسيون الثالثه. لا كيسيون الثالثه راها سومبلابل مع لا كيسيون الثانيه. عندي a moins b inter c égale a moins b union a moins c. بالنسبه لا كيسيون الثانيه اش كاين بلاصه الانترسيكسيون في الكيسيون الثانيه كانت لونيون، وفي الدوزيام كوتي كانت عندي لونيون بحال ولات انترسيكسيون. دونك هاد لي دو كيسيون راه سومبلابل يعني كيتخرجوا بلا ميم فاصون. دونك غنطلقوا ثاني من الكوتي كوش يعني a moins b inter c، وغنديروا لا ميم ديمارش وغنوصلوا للكوتي دغوات. اذا هذه نخليها لكم نتوما لا داعي باش ما نديروش ريبيتيسيون هكا زايده، نخليها لكم نتوما تابليكيو فيها، يعني تابليكيو فيها هادشي اللي تعلمناه في الكيسيون بي بحال هادشي اللي كتبتو بطبيعه الحال ما خرجتوش. اذا نشوفكم في الفيديو القادم. السلام عليكم.